السلام عليكم اخواني الطلبه ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نكملوا فيه شابيتر نيميرو 2. غادي نعرفوا واحد المجموعه ديال العلاقات اللي غادي نديروا لهم لا ديمونستراسيون ديالهم واللي توصلوا ليها في لو موديل بلانيتير اللي بدا مسيو ريدرفور كملوا لنا مسيو بور. قلنا في الفيديو اللي داز انه عندنا لاتوم، عندنا لو نوايو شارجي بوزيتيفمون تيدور عليه واحد الالكترون اللي هو شارجي نيجاتيفمون selon une orbitale atomique. هنايا عندنا لو نوايو تيطبق لنا واحد لا فورس على هاد الالكترون اللي هي لا فورس داتراكسيون، وعندنا واحد لا فورس دو ريبيسيون اللي ناتجه على هاد لاكسيليراسيون، يعني على هاد لا فيتيس باش يدور عندنا الالكترون على هاد لو نوايو، هي اللي كتخلي انه يبغي يمشي لهنايا وكتجرو هاد لا فورس داتراكسيون يعني كتجرو، وكيبقى عندنا واحد الكيليبر هنايا ديال الالكترون في هاد لوربيتال اتوميك. يعني ان لا فورس داتراكسيون كتكومبونسي لا فورس دو ريبيسيون، لا فورس دو ريبيسيون كتكومبونسي لا فورس داتراكسيون، وكيبقى لنا الالكترون اون ايكيليبر في هاد لوربيتال اتوميك كيبقى يدور. يعني هنا عندنا لا فورس داتراكسيون لا فورس دو ريبيسيون هما اللي غادي نحتاجو. دابا اول حاجه غادي نديرو غادي نحسبو لينيرجي توتال دي سيستيم. بالنسبه لينيرجي توتال دي سيستيم عندنا لينيرجي توتال كنعرفوها انها تتساوي لنا هي لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسييل. فوالا عقلوا ليها مزيان هادي افيك l'énergie cinétique égale ou 1 demi mv carré, la masse fois la vitesse au carré. بالنسبة l'énergie potentielle شنو كتساوي لنا؟ l'énergie potentielle égale à moins z fois e au carré sur 4pi epsilon 0 fois r. بالنسبة لهاد الانرجي بوتونسيال باش نزيدوها مع الانرجي سينيتيك، هنا عندنا الانرجي سينيتيك خصنا نخرجوها اون فونكسيون ديال هاد لي فالور. هنا فين غادي نستعملو لا فورس داتراكسيون و لا فورس دو ريبولسيون. بالنسبة لا فورس داتراكسيون ايغال هي زد fois e au carré sur 4pi epsilon 0 r au carré. هنايا عندنا e لا شارج ديال الالكترون، هنا عندنا لو رايون اتوميك، و زد راه هو لو نومبر دو بروتون. غير بالنسبه للزد هنايا بعض الكتب راه ما غاديش تلقاوه حاط لكم الزد هنا، ما غاديش تلقاوه هنا. علاش؟ حيت تيخدم لك في لاطوم ديدروجين، يعني زد ايكال 1. خصكم تردوا البال مزيان، حيت هاد لاطوم حيت هاد لو موديل دو بوهر كيخدم لنا على لي زيدروجين وكيخدم لنا على لي زيدروجينويد. شنو هو هيدروجينويد؟ هيدروجين حنا عارفينو، يعني زد ايكال 1 وعنده ان الكترون. بالنسبه لي زيدروجينويد مثلا سي لو كربون، الزد ديالو حنا عارفينو ايكال ا 6. ما نقدرش نطبق عليه هاد لو موديل، يعني الا بغيت نطبقو عليه خصني هاد سي هذا شحال يفقد من الكترون. هنا عندنا لي نومبر ديليكترون ايكال 6 الكترون. الا بغيت نطبق على هاد الموديل هذا خصو يولي عندي سي باش يبقى ليا واحد غادي يبقى ليا بلس 5، يعني خصو يكون شارجي بلس 5، خصو يفقد 5 ديال لي زيليكترون باش نقدر نطبق عليه. هذا راه هيدروجينويد، عنده 6 ديال، هنا عندنا 6 بروتون وهنا عندنا 12 في ا يعني لا ماس اتوميك ديالو، وعندنا بلس 5 في لا شارج. هذا راه هيدروجينويد. يعني الا جاني في ليكزام بحال هذا الشكل هذا غادي نطبق عليه هادو، ولكن خصني نخدم بهذيك الزد، خصني نعوض الزد في بلاصتها. الا ما عوض الزد راه كلشي خاطئ عندي. هذا هو المعنى ديال هيدروجينويد.
بالنسبة لا فورس دو ريبولسيون إيكال عندي هي ام في أ كاري، يعني لا فيتيس أو كاري، هنا لا دي لا ماس سور ار سور لو رايون أتوميك. بالنسبة لي زابريفياسيون ديالهم راه غادي تلقاوهم عادي في لي بوليكوب عندكم في الكتوبة. هنا عندنا إلا كان سي لو سيستيم est en équilibre, إلا كان سيستيم اون إكيليبر يعني عندي لا فورس داتراكسيون، قلنا انه لا فورس داتراكسيون غتكون تساوي لنا لا فورس دو ريبولسيون. يعني هنا ندير لو موديل ولا نحيد انا هاد الفلاش هذا الفوق المتجهه صافي ونخليها بلا هادو بلا جناح. يعني لا فورس داتراكسيون لو موديل دو لا فورس داتراكسيون ايكال ا لا فورس دو ريبولسيون، يعني لو موديل ديالها فوالا ايكال، حيت انا خليت الاسهم هكا لا فورس داتراكسيون راه ايكال موان اف ار فوالا. يعني ولا الا بغيت نحيد لي فلاش غادي ندير راه تتساوي لنا هي اف ا ايكال اف ار، حتى هكا راه صحيح. بالنسبه لنا هنايا عندي لا فورس داتراكسيون شحال هي زد فوا او او كاري سور 4 بي ابسيلون 0 فوا ار او كاري ايكال هو ام في كاري سور ار. يعني غادا تكون بانت لكم شويه لينيرجي سينيتيك. لينيرجي سينيتيك تتساوي ليا ان دومي ام في كاري. هنا غتمشي ليا هاد ار مع هاد ار غادي تخرج ليا هي زد فوا او او كاري سور 4 بي ابسيلون 0 فوا ار، حيت غادي نحيد هاد الكاري وغادي نحيد هاد اللي كتساوي ليا هي ام في كاري. الا بغيت هاد لينيرجي سينيتيك يعني خصني نضرب في ان دومي، يعني هنا عندي ان دومي وهنا عندي فوا ان دومي. فوالا دابا هادي راه هي لينيرجي سينيتيك ديالنا. فوالا دابا غادي نجي نحسب لينيرجي بوتونسييل، لينيرجي توتال دي سيستيم. يعني لينيرجي توتال دي سيستيم ايكال هي لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسييل. واحد الحاجه بالنسبه للينيرجي بوتونسييل هادي ولا فورس داتراكسيون راه ما تيهموناش منين جاو، حيت مازال عاد غادي نقراوهم ان شاء الله في الالكتريسيتي في شابيتر ديال الالكتروستاتيك. غادي نعرفوا شنو هو البوتونسييل وشنو هو لا فورس داتراكسيون، كيفاش نعرف نجبد هاد لا غولاسيون هادي. دابا اللي تيهمنا حنايا هو كيفاش نخدموا بهم. هنا عندي لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسييل ايكال لينيرجي سينيتيك قلنا هي 1 sur 8، يعني غادي ندير 1 sur 2 يعني 2 fois 4 غتعطينا، يعني هي زد فوا او او كاري سور 8 بي ابسيلون 0 فوا ار بلس، ولكن عندنا هنا واحد الموان في هاد البوتونسي لينيرجي بوتونسييل، عقلوا عليها مزيان هاد الموان هادي راه تصيدكم. عندي هي موان زد فوا او او كاري سور 4 بي ابسيلون 0 فوا ار. هنا باش نوحد المقام غادي نضرب هنا في واحد الجوج ونضرب هنا في واحد الجوج، يعني غادي تخرج ليا تقريبا هي غادي نضرب هنا فوا 2 سور 2 باش تخرج لي هنا هي 8 بي ابسيلون 0 فوا ار. وعندي الفوق عندي هنايا زد فوا او او كاري موان 2 زد فوا او او كاري اللي غتخرج لنا هي موان زد او او كاري. وهذه هي لينيرجي توتال دي سيستيم. فاش غادي نخرجوا دابا هنايا هذه هي لا غولاسيون اللي خرجت لنا، لكن مازال ما ساليناش معها حتى غادي نخرجوا لينيرجي غادي نخرجوا هاد لو غايون شنو كيساوي، وغادي نعوضوه في بلاصتو. غادي نقدروا نخرجوا لينيرجي توتال بواحد الطريقه اخرى. بالنسبه للحاجه الثانيه اللي عندنا هو لو غايون دو لوربيت. هنا عرفنا قبيله بانه لو موديل ديال لا فورس داتراكسيون
égale à la module de la force de répulsion غادي يعطينا هو mv carré égale z fois e au carré sur 4pi epsilon 0 fois r. فوالا دابا غادي نخرجوا هاد r غادي ندوزو لهنا ونرجعو هادو لهنايا. يعني شنو غادي يعطيونا؟ سهله، هو ان r égale هو z fois e au carré sur 4pi epsilon 0 fois m fois v au carré. هنا هاد لا فيتيس هادي ما تنعرفوهاش حنايا، لكن مسيو بوهر غادي يعطينا واحد لا غولاسيون باش غادي نبقاو نخدمو، هي تسميوها بوستيلا دو بوهر. قلنا بوستيلا دو بوهر اللي هي عندنا بوستيلا دو بوهر ام في فوا ار، يعني la masse fois la vitesse fois le rayon de l'orbite égale n fois h sur 2pi. فوالا إلا بغيت هنايا لا فيتيس نخرجها، يعني غادي نهول هادو لتحت، غادي تعطيني هادي خصكم تحفظوها. فوالا حتى هي مهمة هنايا باش تحاولوا تخدموا بها إلا طلب منكم لا ديمونستراسيون. يعني هنايا عندنا غادي نخرجو لا فيتيس، يعني لا فيتيس إيغال هي n فوا h sur 2pi فوا m فوا r. فوالا دابا غادي نجي وغادي نعوض هاد لا فيتيس هنايا. هادشي فيه غير التعويض، خصنا غير تحفظوا الخطوات. r إيغال هو z فوا e au carré sur، هنا عندنا 4pi epsilon 0 فوا m فوا عندي هادي هي n فوا h sur 2pi فوا m فوا r كل au carré. فوالا إلا جيت غادي نحاول نختزل هادشي، غتعطيني هي r إيغال تخرج ليا تقريبا هو z فوا e au carré فوا pi فوا m فوا r au carré sur epsilon 0 فوا n au carré فوا h au carré. بالنسبة ل h راه هي لا كونستانت دو بلانك، راه سبق لينا وشفناها من قبل. غادي نحاول باش نكمل هنايا، غنحاول نحيد هادي نكملو هنايا، نحيد حتى هادي. يعني ان r دونك r إيغال، يعني باش نحيد هادي نختزل بواحد r من هنا و r من هنا، يعني غادي نحيد هادي شويه مع هادي ونطلع هادو لهنا ونجيب هادو لهنا. يعني تعطينا هي epsilon 0 فوا n au carré فوا h au carré sur قالي هي z فوا e au carré فوا pi فوا m فوا لا ماس. فوالا غادي نزيد نكمل، يعني ان r إيغال هو n au carré sur z عامل لي إبسيلون 0 راها كونستانت فوا h لا كونستانت دو بلان راه تا هي كونستانت sur e au carré تا هي كونستانت فوا pi فوا لا ماس ديال الإلكترون تا هو راه كونستانت اللي هو هذا. فوالا يعني عندي هادشي هذا وهذا. إلا حسبت هاد الكونستانت هادي غادي يبقاو ليا هادو هما المتغيرين. بالنسبة لهاد ان راه واحد النومبر اونتيير، يعني هو ديال لي كوش. فاش كنا تنعرفو مثلا في الباك كنا كنعرفو ان لا كوش إيكال ان، يعني هي لي كوش ك ال ام
ان. هنا من بعد دابا ان شاء الله من هنا لقدام ما غاديش نبقاو نقولوا لا كوش كا لا كوش ال ام ان، لا، بدنا نقولوا ان ايكال 1 ان ايكال 2 ان ايكال 3 ان ايكال 4 اكسيتيرا. المهم غادي نشوفهم ان شاء الله. بالنسبه لهاد لا كونستانت هادي الا بغيتو تعرفوها شحال كتساوي، انا سبق ليا وحسبتها من قبل. تعطينا هو R égale n au carré sur Z fois 0,529 وغادي تكون عندنا الوحدة ديالها اون أنشترونغ، حيت لي غايون ديما كنهضرو لي غايون اتوميك كنهضرو على لانشترونغ، يعني واحد أنشترونغ راه إيكال هو 10 على بويسونس موان 10 متر. يعني راه صغير بزاف. هادي حاولوا تحفظوها حتى هي غادي تحتاجوها بزاف هاد لا غولاسيون. دابا غادي نرجعوا لينيرجي توتال دي سيستيم اللي حسبناه في الاول، اللي خرجت لنا هي لينيرجي توتال ايكال هو موان زد فوا او او كاري سور 8 بي ابسيلون زيرو فوا ار. هذه هي لا غولاسيون اللي خرجت لنا الاولى. غادي نشدو دابا وغادي نعوضو ار افيك ار ايكال، يعني ار خرجت لنا هي ان او كاري سور زد وغتخرج لنا هي ابسيلون زيرو فوا اش او كاري سور عفوا بي فوا ام فوا او او كاري، يعني هذه اللي خرجت لنا. غادي نجي وغنعوض هاد ار هنايا اللي غتعطيني هي لينيرجي توتال ايكال هو موان زد فوا او او كاري سور 8 بي ابسيلون زيرو فوا ار. عفوا هنايا غادي نعوض هادي غتخرج ليا هي ان او كاري سور زد فوا نكتبو هنا نيت ابسيلون زيرو اش او كاري سور بي ام فوا او او كاري. فوالا الا جيت غنبسط هادشي شويه غيخرج ليا دابا هو تخرج ليا تقريبا، المهم غنمشيو معاه بشويه زد فوا او او كاري غتخرج ليا هي 8 ابسيلون زيرو او كاري، يعني ابسيلون مع ابسيلون فوا ان او كاري، يعني غتخرج لي هنايا اش او كاري سور غادي تجي عندي هنايا هي زد فوا ام فوا او او كاري، وهنا عندي هاد البي هادي غتمشي ليا مع هاد البي بلا ما نديرهم، يعني هنايا عندي بي مع بي غادي يمشيو ليا هادي مع هادي وغادي يبقى لنا. غادي تجي دابا غادي نضرب دابا في المقلوب، يعني عندي هادي غادي نطلع هادي الفوق غتخرج ليا هي لينيرجي توتال دي سيستيم ايكال موان زد او كاري سور ان او كاري سور وغادي تخرج ليا هنايا او على بويسونس 4 فوا ان سور 8 ابسيلون زيرو او كاري فوا اش او كاري. هادي هي لا غولاسيون ديالنا، هادي هي لا غولاسيون ديالنا، هادي هي باش غادي نبقاو نخدمو. الا بغيت نحسب هادي راه لا ماس دو ليليكترون، عندي هنا لا شارج دو ليليكترون وعندي هنايا ابسيلون زيرو حتى هي كونستانت وهنايا عندي اش لا كونستانت دو بلان، يعني خصني غير نرد البال لوحدات وغادي نحسبها. انا ديجا حسبتها غادي نعطيكم لا فالور ديالها باش تبقاو تخدموا بها ديما. هادي غتعطينا هي لينيرجي توتال دي سيستيم ايكال هو موان 13,6 فوا زد او كاري سور ان او كاري.
هذه خصها. بالنسبة لهنا الوحدة راه هي اون إلكتروفولت. 1 إلكتروفولت تيساوي لنا هو 1.6 في 10 أس ناقص 19 الجول. آخر حاجة اللي بقات لنا دابا اللي هي لا فيتيس. بالنسبة لا فيتيس ديال واحد الإلكترون في واحد لاكوش ان، يعني غادي نقدروا نحسبوه بالعلاقة التالية. يعني غادي نعتمد على البوستيلا دو بور اللي هي ام فوا في كاري فوا في فوا ار إيكال ان فوا اش سيغ دو بي. إلا خرجت لا فيتيس إيكال هو ان فوا اش سيغ دو بي فوا ام فوا ار. بالنسبة لإغ تنعرفوها ديجا ديمونطرينا عليها، يعني غتكون عندي هنايا غادي نكتبوها اغ إيكال هو ان أو كاري فوا إبسيلون أو كاري فوا اش أو كاري سيغ زد فوا بي فوا ام فوا او أو كاري. يعني غادي نشد هنا هاد او وغادي نعوضها هنا هاد اغ وغادي نعوضها هنايا. يعني غادي تعطيني هي في إيكال هو ان فوا اش سيغ دو بي فوا ام فوا غادي نعوض هادي ار بالقيمة ديالها اللي هي ان أو كاري فوا إبسيلون أو كاري إبسيلون زيرو فوا اش أو كاري سيغ زد فوا بي فوا ام فوا او أو كاري. فوالا غادي نجي نبسط هادشي، نحاول نبسطو. غادي تعطيني هي نمشيو معاها بشوية. غتعطيني هي ان اش سيغ دو ان أو كاري فوا إبسيلون أو كاري، حيت هاد بي غتمشي ليا مع هاد بي وهاد ام غتمشي ليا مع هاد ام. شنو غادي يبقى عندي؟ غيبقى عندي دو ان زيرو إبسيلون زيرو فوا اش أو كاري سيغ هنايا عندي هي زد، بقى عندي زد وبقات عندي او كاري. هنا مشى ليا باش تبان ليكم، هادي مشات مع هادي ومشات ليا بي مع بي صافي. مشي لاخر غادي نحطهم، يعني هنا غادي نضرب في المقلوب، هادي غتطلع للفوق وهادي غتبقى في بلاصتها. غتعطينا هي يعني في إيكال عطينا هي زد سيغ ان دي زد سيغ ان عامل، حيت هنايا إلا مشيت لهادشي غتمشي ليا هاد ان مع هاد ان وغتمشي ليا واحد الاش مع هاد الاش، غادي تبقى ليا غير زد هنايا او كاري سيغ. اسمح لي نحيد هادشي باش تيهمني دابا. au carré sur 2 epsilon 0 fois h. فوالا هذه هي لا غولاسيون ديال لا فيتيس. يعني الا بغيت واحد في فواحد الكوش ان ايكال هو زد سيغ ام، ونجي نحسب هادو. يعني هادي كونستانت هادي كونستانت هادي كونستانت، غادي نحسبهم. غادي 2,19 فوا 10 على بويسونس 6 بالنسبة للوحدة هي المتر باغ سكوند اللي هي لا فيتيس. فوالا هادي حتى هي كتحفظ.